بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في قناتكم أستاذك في بيتك هندسة كهربائية. الآن نروح إلى الدرس. درسنا اليوم أو حصة اليوم هي ملخص شامل للسجلات. إذا السجلات هناك نوعين: سجلات الإزاحة وسجلات الذاكرة. درسنا اليوم سجلات الإزاحة. إذا سجلات الإزاحة هناك عدة تصنيفات للسجلات. يعني كي يجيو نصنعوا سجل نراعي الكيفيات التالية. إذا تصنيف سجل الإزاحة حسب نوع الإزاحة. هناك إزاحة نحو اليمين وهناك إزاحة نحو اليسار. إزاحة في الاتجاهين متحكم فيه، يعني سجل نقدروا نقلبوه يروح يمين ولا يسار. الآن تصنيف آخر للسجلات وهو تصنيف حسب طريقة شحن وقراءة المعلومات. إذا هذا التصنيف يكون حسب خروج المعلومات تسلسلي أو متوازي. خروج معلومات ولا نقول قراءة المعلومات من السجل. إذا كذلك حسب دخول المعلومات. إذا خروج المعلومات هو دخول المعلومات. إذا دخول المعلومات في السجل قد يكون تسلسلي، دخول تسلسلي، وقد يكون كذلك دخول متوازي. والدخول المتوازي كذلك في نوعين: يا إما نستعمل المداخل اللا تزامنية وسوف نفصل ذلك فيما يأتي، أو نستعمل المداخل التزامنية. الآن سوف أقوم برسم سجل ذو 4 طوابق في الجهة الأخرى. انتظرونا بعد لحظات قليلة. الآن لاحظوا جيدا، الآن لدينا 4 قلابات من النوع دي. إذا القلابات هذه عبارة عن قلابات من النوع دي. إذا هذا المدخل التزامني دي، والمخرجين كيو ونفيه، ومدخل اش. فقط قبل ما نروح ونحكيو على السجلات نذكركم فقط بتشغيل القلاب دي. لاحظوا جيدا، هذا القلاب دي لديه مدخل وحيد ألا وهو دي، ومدخل توقيتية اش، المخرج كيو ونفيه. ببساطة شديدة دي كيف يشتغل؟ عندما نعطي قيمة لدي على سبيل المثال 0، نعطي لفظة في اش يخرج لي 0. نعطي قيمة لدي تساوي 1، نعطي لفظة على اش تخرج لي الخروج يساوي 1. والقلاب يسجل في الذاكرة واحد منطقي ومنها تخرج 1 على كل حال. إذا القلاب دي كتذكروا المعادلة تاعو Q1 واش تساوي؟ تساوي دي خلاص. إذا لاحظوا جيدا، السجلات يمكن استعمال القلابات جيكا تشتغل وكأنها قلاب دي، لكن احنا اكتفينا فقط في برنامجنا باستعمال القلاب دي للتسهيل فقط. وكذلك القلاب دي مشهور كذلك في صناعة الذاكرة، لأنه دي جاية من كلمة داتا. داتا يعني بيانات، لذلك سموه قلاب دي، يستعمل في الذاكرات. الآن نروح نشوفوا الآن تشغيل السجل الأول. إذا هذو 4 قلابات راح نصنع بهم سجل إزاحة نحو اليمين. الأمر بسيط جدا، لا أطيل ولا أكثر الكلام. إذا المدخل دي نعطيه المدخل نسميوه SR. المدخل SR رايت يعني يمين. هذا مدخل يمين، لا نقول من اليمين، نقول مدخل الإزاحة نحو اليمين. باش يفهموا هذه يسار، هذه جهة يسار وهذه جهة يمين. لكن عندما ندخل المعلومة من هذا المدخل فتتجه نحو اليمين. نقولها باللغة الأجنبية un registre de décalage vers droite، يعني إزاحة نحو اليمين. هذا هو اليمين، هاو اليمين رايحين ليه. إذا هذا نسميه مدخل إزاحة نحو اليمين. والقلاب الثاني هذا نسميه القلاب A اللي حبيته، هذا القلاب B، هذا القلاب C، هذا القلاب D. إذا القلاب A B C D. ممكن تكون عندنا سجلات فيها 8 بيت، ندير 3 قلابات، 16 بيت، 16 قلاب، 32 بيت، 32 قلاب، وهكذا. احنا نكتفي ب4 باش يجينا الامر ساهل في الشرح، وكنا قادرين نديروا 2، لكن نديروا 4 خير. الان لاحظوا جيدا، القلاب الثاني بي مدخله دي موصول الى مخرج القلاب الاول، وهكذا. سي كذلك دي مدخله موصول الى كيو بي، ودي دي موصول الى الكيو سي، هكذا. والان القلاب الاخير مخرجه هو مخرج السجل. لاحظوا جيدا حاجه مهمه جدا، ضروري الان القلابات ال4 نجمع التوقيتيه للقلابات ال4 بهذا الشكل. لاحظوا جيدا،
اسمعوا في البكالوريا يستعملوا المسطره، ما تنوضوش ما تحكموش تخدموا بيديكم كاع وتعوجوا التوصيلات استعملوا المسطره، وعندكم وقت كافي عندكم 4 سوايع ونص 4 ساعات ونصف قادرين تنظموا. اذا هذه التوقيتيه للقلاب الاول، هذه التوقيتيه للقلاب الثاني، وهذه التوقيتيه للقلاب الثالث والرابع. إذا يجب أن نضع نقطة العقدة معناتها باللي راه كاين توصيل. إذا هذه نسميها المدخل اش. لاحظوا جيدا الأمر بسيط جدا الآن. المدخل اش هو عبارة عن توقيتية للقلابات الأربعة. نعطيك مثال الآن. لو نفرض أن القلاب أو السجل، لو نفرض أن السجل في البداية هذو هما مخارج السجل كيو أ كيو بي كيو سي كيو دي. نفرض أن السجل في البداية لديه 0 0 0 0. هذه المعلومة 0 مسجلة في السجل. لو نعطي قيمة 1 في الأس ار ونعطي نبضة في الأش على شكل جبهة صاعدة، لاحظوا جيدا وش يحدث؟ أمر بسيط جدا. احنا عرفنا القلاب دي كيف يشتغل. الآن على ضوء قيمة المدخل راح تحدد قيمة المخرج. إذا هنا قيمة المدخل مش تساوي 1، هذه قيمة المدخل هذا تساوي 0، قيمة المدخل هذا تساوي 0، قيمة المدخل هذا تساوي 0. عندما نعطي نبضة فإن قيم المداخل تصبح في المخارج. إذا بتعبير بسيط جدا هذا الواحد راح يخرج هنا، هذه تولي 1 كانت 0 تولي 1. هذا اللي كان هنا 0 عند النبضة ما تقوليش 1 لأنه 1 هذا وين جا؟ إذا كان 0 هنا عندما نعطي النبضة يخرج 0 هنا. هذا كذلك كان 0 عند النبضة يخرج هنا لأنه نبضة واحدة. إذا القلابات الأربعة تشتغل في آن واحد. المعلومة اللي تلقاها هنا تخرجها من الخروج. لو كان نزيد نعطي قيمة واحدة أخرى على سبيل المثال 0، نعطي نبضة هذه القيمة 0 تخرج هنا، الواحد هذا يخرج هنا، الصفر اللي كان هنا يخرج هنا، الصفر اللي كان هنا يخرج هنا. لاحظوا جيدا الواحد وين رايح. إذا الواحد متجه نحو اليمين، لذلك نسميها إزاحة نحو اليمين وكفى. ما زيدوش أكثر من هكا. الآن لاحظوا جيدا نفس السجل، نفس الربع قلابات راح نشوفوا إزاحة نحو اليسار، إزاحة نحو اليسار. إذا المعلومة راح تزاح في هذا الاتجاه نحو اليسار، هذا هو اليسار. واضحة؟ إذا هنا يسموه ريجستر دو ديكالاج فير غوش. السجل إزاحة نحو اليسار. الآن وش يصبح؟ يصبح المدخل هو هذا، نسميه هذا مدخل ماذا؟ مدخل تسلسلي اس ال من اليسار من إزاحة نحو اليسار لفت باللغة الأجنبية. الآن بسيطة جدا، أصبح هذا القلاب يصب قيمته في هذا القلاب. إذا المخرج تاع القلاب هذا وراه، هذا هو المخرج، هذا المدخل تاع القلاب. إذا نوصل القلاب هذا بهذه الكيفية بسيطة جدا. لاحظوا جيدا إذا مدخل القلاب سي أصبح هو مخرج القلاب بي، وهكذا مخرج القلاب سي إذا لاحظوا جيدا بعد ما ربطت الدارة أصبح المدخل من اليمين لكن الإزاحة نحو اليسار. إذا المدخل الآن اس ال هنا مدخل سيري ليفت، يدخل القلاب الرابع، يخرج من القلاب الرابع إلى الثالث، من الثالث إلى الثاني، من الثاني إلى الأول. نعطي مثال. الآن لو كان السجل يحتوي على القيمة 0 0 0 هكذا، هذه المخارج. الآن لو أعطينا القيمة اس ال أعطيناها على سبيل المثال 1، لاحظوا جيدا، ونعطي نبضة على التوقيتية، فإن كل قلاب كما ألفناه يأخذ القيمة التي في مدخله. إذا القلاب الرابع أعطيناه في الدي 1 يأخذ 1. هذا القلاب
كان هذا الصفر هنا لأنه هذا يعطيه صفر يأخذ صفر. هذا القلاب كان هذا الصفر لأنه هذا يعطيه صفر يأخذ صفر، وهكذا. الآن نزيد نعطي نبضة واحدة أخرى ونحتفظ بالواحد هذا، نزيد نعطي نبضة واحدة أخرى. فإن الآن عندما نعطي نبضة يجب أن نحدد مداخل كل قلاب لكي نتعرف على مخرجه بعد إعطاء النبضة، شيء طبيعي. إذا لاحظوا جيدا نحدد المداخل. هنا المدخل شنو هو؟ واحد. إذا ما هي قيمته؟ إذا المدخل هنايا ما هي قيمته؟ واحد. المدخل هذا قيمته كذلك واحد. المدخل هذا قيمته ماذا؟ صفر. المدخل هذا قيمته صفر. إذا الواحد جاي من الأسئلة، الواحد هذا جاي من الكيو دي، هذا الكيو دي، هذا كيو دي، هذا كيو سي، هذا كيو بي، هذا كيو أ. المدخل تاع هذا مدخل قلاب بي متأتي من المخرج كيو سي، كيو سي كان صفر، إذا هنايا صفر. هذا صفر، لماذا؟ لأنه متأتي من المخرج كيو بي، إذا صفر. عندما نعطي نبضة إذا الواحد هذا يخرج هنا، كذلك الواحد هذا يخرج هنا، تصبح هذه واحد. الصفر هذا يخرج هنا صفر، والصفر هذا يخرج هنا صفر. الآن نعطي صفر على سبيل المثال. الآن نفس الشيء، قبل ما نعطي النبضة في اش نحدد المداخل. إذا هاي المداخل، ركزوا معي يا ولادي، سهلة طولة. إذا نحدد المداخل. إذا المدخل هذا وش يساوي؟ صفر. لا، لأنه الآس آن يساوي صفر. المدخل هذا وش يساوي؟ واحد. لا، لأن كيو دي يساوي واحد. المدخل هذا وش يساوي؟ يساوي واحد. لماذا؟ لأنه الكيو سي يساوي واحد. هاي ورا. إذا واحد. المدخل هذا وش يساوي؟ يساوي صفر. لماذا؟ لأنه المخرج كيو بي يساوي صفر. الآن نعطي النبضة. عندما نعطي النبضة الصفر هذا وش يصير؟ يخرج هنا. الآن الواحد هذا يخرج هنا، الواحد هذا يخرج هنا، الصفر هذا يخرج هنا. لاحظوا جيدا، أصبحت المعلومة صفر واحد واحد صفر. إذا لاحظوا أن المعلومة اتجهت نحو اليسار فقط، هذا مكان. إذا هذا سموه سجل إزاحة نحو اليسار. الآن شوفوا معنا هذا التركيب، هذا عبارة عن سجل إزاحة في الاتجاهين المتحكم فيه. كيف؟ الأمر بسيط جدا، يحتاج قليلا من التركيز. لاحظوا جيدا أبنائي، لدينا الآس هذا يا إما آس يساوي صفر أو آس يساوي واحد. إذا هذا نمط وهذا نمط. راح نشوفوا شنو هما الأنماط الزوج هذا. لاحظوا جيدا مش عندنا آس ومدخل آس بار. إذا هنايا آس وهذا آس بار نفي. إذا القلابات الآن استعملت أنا قلابين فقط، دي A ودي B، وكاينين الدي سي والدي دي وهكذا. ربما 4 قلابات ولا 5 ولا 8 ولا 16 وهكذا. لكن أنا اكتفيت بزوج قلابات لأنه أولا باش نسهل عليكم الشرح، ثانيا السبورة صغيرة ما تكفينيش. قلنا يا إما إزاحة نحو اليمين، المعلومة تدخل من هذه الجهة، إزاحة نحو اليمين، المعلومة تدخل على الدي A، تخرج من الكي A تدخل الدي بي، وتخرج من الكي بي وتدخل الدي سي وهكذا. إذا المدخل التسلسل راح يكون هذا. لاحظوا كيف يكون. إذا المدخل التسلسلي دي A المفروض ها وراه. لاحظوا جيدا، هذا اس ان، مدخل إزاحة نحو اليمين، هاو اس ان. الآن لو كان المفروض اس تساوي صفر، ركزوا معي مليح، سهلة جدا. اس نفرض اس تساوي صفر. إذا هنا اس تساوي صفر، اس بار تساوي واحد. إذا هذا هنايا واحد وهنايا صفر. النتيجة اس ان وواحد، جاوبوني، تساوي اس ان. منطقيا اس ان وواحد تساوي اس ان. إذا هنا المعلومة اس ان. الآن صفر والقيمة هذه القيمة منين جاية؟ ركزوا مليح ولادي. شوفوا القيمة، الربط هذا المدخل تاع البوابة هذه منين جاي؟ جاي من كيوبي. إذا هذا كيوبي. إذا كيوبي وصفر. جاوبوا يساوي صفر. إذا هنا صفر. اس أو صفر. مركزين معايا، اس أو صفر مش تساوي؟ اس. إذا اس ان. اس ان أو مش و. اس ان أو صفر تساوي اس ان. إذا الدي أو شو يساوي؟ يساوي اس ان اللي هو المدخل التسلسلي إزاحة نحو اليمين. زين نشوفوا الدارة الثانية. إذا ما تنساوش فقط هذا جاي من كيو بي، هذا كان جاي من كيو سي. ركزوا معي، أنا كنت نرسم بكرة القلاب دي سي،
هذا راح نجيبوه من المخرج تاعو. لاحظوا جيدا، انا اللي نقول لك لاني انا اللي صمتها. اذا هذا جاي من كيسي. الان نزيدوا نشوفوا الدائره هذه ونحلوها، الدائره التوافقيه هذه، وهذا هاو الكيو ا، هذا جاي من كيو ا. اذا عندما اس يساوي صفر نضع هنا صفر. دعوني استعمل الالوان باش تفهموا مليح. اذا اس هنايا يساوي صفر، اذا القيمه صفر، وهنا الاس بار يساوي واحد، اذا هذه واحد. اذا واحد وكيو ا يساوي ماذا؟ كيو ا. اذا البوابه هذه المخرج تاعها كيو ا، البوابه هذه صفر وكيو سي ماذا يساوي؟ صفر. البوابه هذه او كيو ا او صفر، واش تساوي هنا؟ كيو ا. اذا وكانني دي بي وصلته بالكيو ا، وهذا دي ا وصلته بالاس ا، وهكذا. كذلك نفس الشيء القلابات الجايه بهذه الكيفيه. اذا كان لدينا اس تساوي صفر، اذا هنا اس تساوي صفر، ازاحه الى اليمين. استنتجناها ولا لا؟ الان نديروا العكس باش نزدادوا فهم. اس يساوي واحد، اذا الاس بار واش يساوي؟ صفر، اذا الاس بار يساوي صفر. الان نبدل القيم هذه. اذا هنايا تعطيني صفر، هنا واحد، هنا صفر، هنا واحد، ونزيد نناقش من روج جديد. الان اس ان وصفر واش تساوي يا ولاد؟ صفر. دلوا اس ان وصفر، صفر. واحد وكيوبي ها تساوي كيوبي. اذا هنا صفر او كيوبي واش تساوي؟ راح الاس ان ما كانش ولا كيوبي، يعني هذا مربوط بالكيوبي هكذا، وكان مربوط بالكيوبي. صح. الان قلنا هنايا صفر وهنا واحد، دخل البوابه هذه كي ا وصفر، واش يساوي؟ واش يساوي؟ صفر. صحيح، احسنت، صفر. الان الواحد وكي سي، كما هذا جاي من كي سي، كما هذا جاي من كي بي، هذا جاي من كي سي، لاحظوا جاي من كي دي، لاحظوا وهذا. هذا جاي من كي سي، واحد وكي سي، واش تساوي؟ كي سي دلاله نفس الشيء. اذا هنايا صفر او كي سي واش يساوي؟ كي سي. اذا هذا لم يصبح الدي بي موصول بالكي ا، بل اصبح موصول بالكي سي. وهذه شنو هي؟ ازاحه، كما شفنا المثال اللي قبله، ازاحه نحو اليسار. المعلومه راح تروح في هذا الاتجاه. اذا هنايا الى اليسار، عندما اس تساوي واحد، ازاحه نحو، والله الى نحو، نقول نحو اليسار. إذا لاحظوا جيدا أبنائي بناتي، الأمر بسيط جدا. هذه الدارة للسجل هذا نسميوها دارة إزاحة في الاتجاهين المتحكم فيها. بماذا؟ بآس. إذا آس نخير به نمط الإزاحة يمين أو يسار. إذا آس تساوي صفر نحو اليمين، إزاحة نحو اليمين، آس تساوي واحد، إزاحة نحو اليسار. الآن نمر إلى تصنيف السجلات حسب طريقة الشحن وخروج المعلومات، يعني دخول وخروج المعلومات. الآن لاحظوا جيدا، إذا هذا عبارة عن سجل 4 بيت، يعني يهز لي معلومة بهذا الشكل 0-1-0-1 مثلا، ولا 1-1-0-1. المهم يمكن تسجيل فيه معلومة ب4 بيت، كل قلاب يهز بيت. لاحظوا جيدا، راح نشوفوا الآن تصنيف حسب طريقة شحن وقراءة المعلومات. التصنيف الأول حسب خروج المعلومات تسلسلي أو متوازي. الآن السجل هذا هنا فيه معلومة راح نخرجها، كيفاش نقرأ؟ يعني راح نقرأ القيمة تاعها. إذا نريد قراءة قيمة هذا السجل، لاحظوا جيدا، يا إما نقرأ قيمة السجل هذا متوازي هكذا، إذا كيو أ، كيو بي، كيو سي، كيو دي. إذا نقرأ المعلومة من السجل من المخارج كل مخرج للسجل. إذا هذا سموه قراءة على التوازي. الآن راح نشوفوا قراءة على التسلسل. إذا نقدر نقرأ قيمة محتوى السجل يا إما من المخرج كي أ، أو نقرأ القيمة من المخرج كي دي. كيف؟ لاحظوا جدا، الأمر بسيط جدا. إذا كان درنا إزاحة، إذا كان السجل نتاعنا إزاحة نحو اليمين، إذا راح يحتم عليا باش نقرأ محتوى السجل من المخرج كي دي، لأنه المعلومة راح في هذا الاتجاه. نعطيك مثال بسيط جدا. الآن نفرض المعلومة في السجل 0-1-1 و0.
هذه هنايا نرتبها بهذا الشكل كيو ا كيو بي كيو سي كيو بي، رتبها حسب السجل، وإن كان المعلومة في النظام الثنائي تقرأ من اليمين إلى اليسار، لكن هذا ليس ترتيب في النظام الثنائي، هذا ترتيب حسب ترتيب قلبات السجل فقط. إذا لاحظوا جيدا، نريد أن نقرأ هذه المعلومة من المخرج كيو دي، الأمر بسيط جدا. الآن السجل عندنا فيه المعلومة 0110، نعطي النظر الآن. طبعا السجل عندما يكون إزاحة نحو اليمين راح يكون مربوط بهذا الشكل. لاحظوا جيدا، قلنا إزاحة نحو اليمين، هذا مدخل واش اس ار، وهذا راح يكون صوتي المخرج إزاحة نحو اليمين. السجل موصول بهذا الشكل، لاحظوا جيدا، السجل موصول بهذا الشكل. الآن نأخذ هذا السجل فيه القيمة 0110، هذه القيمة موجودة في السجل. الآن المخرج كل مرة نهز المخرج تاع الكيو دي. إذا هنا الكيو دي يساوي، إذا قبل ما نمد النبضة الأولى المخرج واش يساوي؟ 0. الآن نمد نبضة في التوقيتية، لاحظوا جيدا على شكل جبهة صاعدة. كي نعطي نبضة في التوقيتية، إذا في النبضة الثانية راح نسجل قيمة ماذا؟ قيمة سي. إذا عندما نعطي نبضة الصفر هذا ينتقل هنا، طبعا هنا ما في صفر مثلا، الصفر هذا ينتقل هنا، الصفر هذا ينتقل هنا، الواحد هذا ينتقل هنا، والواحد هذا ينتقل هنا، صح؟ إذا كيو سي واش تساوي 1. الآن نبضة أخرى باش نحدد قيمة القلاب بي، نعطي نبضة ثالثة، هذه القيمة تنتقل هنا، الصفر هذا ينتقل هنا، الصفر هذا ينتقل هنا، الواحد أو الصفر هذا ينتقل هنا، والواحد هذا ينتقل، لحظة، والواحد هذا ينتقل هنا. إذا هنايا كيو بي واش يساوي؟ يساوي 1. نعطي نبضة واحدة أخرى لكي نحدد قيمة كيو أ. إذا نعطي نبضة السجل القلبات 4، الصفر هذا ينتقل إلى هنا، الصفر هذا ينتقل إلى هنا، الصفر هذا ينتقل إلى هنا، الصفر هذا ينتقل إلى هنا. إذا قيمة كيو أ واش تساوي؟ 0. إذا نرتب على القيمة ونشوف هل فعلا محتوى السجل يطابق إلى هذه القيمة ولا لا. إذا الكيو أ واش يساوي؟ 0، هاي 0. الكيو بي واش يساوي؟ 1، هاي 1. الكيو سي يساوي 1، هاي 1. الكيو دي يساوي 0، هاي 0. إذا هذه المعلومة حصلنا عليها في المخرج التسلسلي اللي هو في هذه الحالة كيو دي، أعطاني نفس القيمة التي كانت مسجلة في السجل. هذا سموه إزاحة أو قراءة المعلومة على التسلسل. الآن نفس الشيء، باش ما نطولش عليه هذه ياسر، لو كان نربط السجل إزاحة نحو اليسار، نربطوه بطريقة نحو اليسار، هذه بنفس الكيفية ديروا ورقة وستيلو وحاولوا فيها وحدكم، لأنه راح تلقاو نفس الطريقة باش ما نطولش عليكم ياسر. الآن نمر إلى الآن قلنا حسب خروج المعلومة تسلسلي أو متوازي. الآن حسب دخول المعلومة، الآن كيفاش ندخل المعلومة إلى السجل. الآن هناك دخول تسلسلي في الشحن. إذا على سبيل المثال ندير إزاحة نحو اليمين، إذا السجل يقوم بإزاحة نحو اليمين. إذا هذا هو المدخل التسلسلي، وين نسميناه اس ار. إذا هنا على سبيل المثال نربط الآن السجل الساق، نربط السجل هذا إزاحة نحو اليمين. الآن نعطي مثلا هذه المعلومة كيو أ كيو بي كيو سي كيو دي تساوي على سبيل المثال 1 0 1 1. نشوفوا الآن سوف نقوم بإدخال هذه أو كتابة هذه المعلومة في السجل. كيف؟ إذا السجل تاعنا فيه القيمة، هذا هو مخرج السجل. إذا السجل في بداية الأمر لديه القيمة 0 0 0 0، محتوى السجل 0 0 0. نريد أن نشحن هذه القيمة اللي هي 1 0 1 1 0 1 في السجل. ركزوا معايا مليح كيفاش نشحنوها. الآن نضع اس يساوي كي دي يساوي 1. إذا هنايا الآن
قبل ما نعطي نبضة في التوقيتية يجب علينا أن نحدد المداخل كما قلت لكم سابقا. إذا هنا المدخل شو هو؟ واحد. المدخل هنا شو هو؟ صفر، لأنه المخرج هذا يساوي صفر. المدخل هذا صفر لأنه المخرج هذا يساوي صفر. هذا كذلك صفر. نعطي نبضة في التوقيتية، الواحد هذا يخرج هنا. الصفر هذا يخرج هنا. الصفر هذا يخرج هنا. الصفر هذا كذلك يخرج هنا. الآن نمد القيمة الثانية اللي هي كيسي. نمد صفر الآن. إذا هذا أصبح صفر. هذا هنا أصبح ماذا؟ واحد. هو واحد. هذا أصبح صفر أو قاعد صفر. هذا صفر أو قاعد صفر. ونعطي النبضة. الآن الصفر هذا وين يخرج؟ يخرج هنا. وبعد الواحد هذا يخرج هنا. الصفر هذا يخرج هنا. الصفر هذا يخرج هنا. إذا القيمة الجديدة هي صفر واحد صفر صفر. الآن نمد القيمة قيمة الكيدي اللي هي واحد. نحدد المداخل ثاني. إذا هنا واحد وهنا صفر. ها هذا يولي صفر لأنه المخرج هو صفر. نهز القيمة لا حاضرة مازلنا ما عطيناش نبضة جديدة. القيمة الحاضرة هنا شنو هي؟ واحد. والقيمة هنا هي صفر. الآن نعطي النبضة. بدينا نبضة رقم واحد اثنين، هذه نبضة ثلاثة. نبضة واحد زوج ثلاثة، هذه ثلاثة. الآن عندما نعطي النبضة الثالثة هذا الواحد يخرج لهنا، وهذا الصفر يخرج هنا، وهذا الواحد يخرج هنا، وهذا الصفر يخرج هنا. الآن قبل ما نعطي النبضة باش نسجل القيمة كي أوش تساوي واحد، نفس الشيء هنا واحد. هذه القيمة أصبحت ماذا؟ واحد. ها واحد. ها واحد. هذه القيمة شنو هي؟ صفر. ها صفر. هذه القيمة شنو هي؟ واحد. ها واحد. ونعطي النبضة رقم 4. إذا الواحد هذا يخرج لهنا، لاحظوا جيدا يخرج هنا باش نطلعها شوي فوق، وهذا الواحد يخرج هنا، وهذا الصفر يخرج هنا، وهذا الواحد يخرج هنا. إذا القيمة اللي حصلنا عليها شنو هي؟ واحد واحد صفر واحد. هذا في النبضة الرابعة. إذا حصلنا على القيمة واحد واحد صفر واحد بعد 4 نبضات. إذا كاين واحد ممكن يغلط يروح يدخل الكي هي الأولى. لا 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 ما تدخلش الكي هي الأولى، لا، لأن الكي ما هيش في النبضة الأولى راح تستقر هنا. لأنه راح نزيد نمد 3 نبضات أخرى بخلاف هذه النبضة. إذا لازم تمد الكي دي لأنه بعد 4 نبضات راح يستقر هنا، المعلومة تاع الكي دي تستقر هنا. والكي سي تستقر هنا، والكي بي تستقر هنا، والكي هي الأخرى. داكور؟ داكور. إذا هذا بالنسبة إلى شحن السجل بطريقة تسلسلية. فقط الآن لو كان ندير إزاحة نحو اليسار نزيد نعاود نفس الكيفية. الآن اللي ديروها كذلك ديروها وحدكم في ورقة وقلم وحاولوا فيها وحدكم بنفس الكيفية لكن إزاحة نحو اليسار. إذا نواصل. لاحظوا جيدا الآن راح نشوفوا دخول متوازي باستعمال المداخل اللا تزامنية. وين هي المداخل اللا تزامنية أبنائي؟ هي الأس دي والآر دي. الأس دي والآر دي هذا المدخل لا تزامني الوضع أو الإرغام إلى الواحد، وهذا الإرغام إلى الصفر. إذا القلابات كامل المتزامنة لديها مداخل لا تزامنية اللي هي ما تتعلقش بالآش. إذا لاحظوا جيدا كيف يتم شحن هذا السجل بالطريقة التالية. إذا أنا رسمت لكم فقط قلابين، لكن مازال كاينين قلابات أخرى. إذا كان مثلا ربعة بيت مازال 2 قلابات وهكذا. الآن راح نتكلموا على هذه القلابين كيف يمكن تسجيل فيهم القيمة مثلا A B وهكذا. إذا لاحظوا جيدا ماذا لدينا في التركيب؟ قلاب استعملنا المدخل اللا تزامني SD و RD مع بوابة. الآن لو كان نمد القيمة A B مثلا نمد القيمة على سبيل المثال لا على سبيل الحصر. إذا نمد 0 1 وشوف. إذا هنا كي نمد 0 راح تخرج لي 0 هنا. إذا هنا 1 راح يخرج لي 1 هنا في مدخل البوابة. الآن 0 هنا لاحظوا جيدا لدينا هنا بوابة لا تنفي القيمة A تعطيني A بار. إذا هنا تعطيني 1. B تساوي 1 B بار تعطيني 0. لاحظوا جيدا الآن هذا المدخل إضافي. المدخل هذا ما هو دوره؟ يعني هنا عملية الشحن. إذا كان مديناه يساوي 1 منطقي، إذا كان مديناه يساوي مع 1 منطقي راح يعطيني هنا 0. إذا تنفى القيمة تعطيني 0. يكون هنا ويكون في البوابة هذه كذلك هنا 0. لاحظوا جيدا. وهنا كذلك 0 هنا 0 وهكذا. إذا البوابات كامل راح تجيهم 0 منطقي في الدخول. إذا 0 0 0 0 وهكذا. الآن
صفر هذا ماذا تعني عندما نعطي واحد في المدخل هذا؟ إذا لاحظوا جيدا، نشوفوا الآن نقراو نشوفوا المدخل اس دي وش يساوي. صفر وصفر يعطيني صفر، نفي يعطيني واحد. إذا الواحد لاحظوا جيدا غير فعال بالنسبة للقلاب دي. نفس الشيء هنا، صفر وواحد، صفر وواحد تعطيني صفر، وينفى تعطيني واحد. إذا الواحد كذلك في الاس دي والار دي غير فعالين. إذا هنا هذا القلاب يحافظ على القيمة السابقة مثلا اللي هي صفر. نفس الشيء القلاب هذا صفر وواحد، صفر تنفى واحد، صفر وصفر صفر تنفى واحد. إذا الواحد واحد في الاس دي والار دي، وهو مدخلي الإرغام إلى الواحد إلى الصفر، إرغام إلى الواحد إرغام إلى الصفر. إذا القلابين يحافظان على القيمة السابقة، يعني لم نستطيع أن نسجل القيمة صفر واحد في هذا السجل. الآن لو نعطي صفر هنا في المدخل الشحن، مدخل الشحن نعطي صفر راح تعطيني هنا النفي تعطيني واحد. إذا هنا مدخل بوابة هذا يساوي واحد، هذا كذلك يساوي واحد، هذا كذلك يساوي واحد، هذا كذلك يساوي واحد. إذا المداخل هذه كانت تساوي واحد للبوابات ولاوى، هذه بوابات لاوى. الآن واحد وصفر، صفر تنفى واحد. الآن واحد وواحد، واحد تنفى صفر. إذا هذا القلاب ركزوا جيدا للأبنائي، هذا القلاب الآن كيعطينا صفر في الار دي وواحد في الاس دي. ماذا قلنا للقلاب هذا؟ كن أو أرغمنا بيكون في الصفر، لأنه نشطنا أو فعلنا الار دي. وطبعا الار دي شوفوا هنا المداخل اللا تزامنية بين القلابات دائما تشتغل في هذه الحالة على المستوى السفلي. إذا كما بدينا المستوى السفلي مع الار دي فعلناه، إذا القلاب هذا راح يبقى في الصفر. نشوف القلاب الثاني، واحد وواحد، واحد تنفى صفر. الآن نروح نشوف القيمة هذه، هنا قلنا مدينا واحد، هنا يا صفر. إذا واحد وصفر، صفر تنفى واحد. إذا القلاب هذا ماذا أرغمناه؟ أرغمناه إلى الواحد. إذا فعلنا الاس دي. إذا هذا القلاب قلنا له كن في الواحد، يعني شحناه بالقيمة واحد اللي هي بواحد. إذا عندما نعطي القيمة هنا صفر فإننا سمحنا للقيمة المنطقية مثلا صفر واحد صفر صفر واحد واحد وهكذا أن تشحن في القلاب. إذا هذا نسميه شحن متوازي باستعمال ماذا؟ المداخل اللا تزامنية، باستعمال المداخل اللا تزامنية. الآن نروح نشوفوا شحن باستعمال المداخل التزامنية اللي هي دي A دي B وهكذا. هذه هي المداخل التزامنية وراح تكون سهلة جدا على هذه. الآن لاحظوا معايا، الآن راح نشوفوا آخر نوع من أنواع السجلات، ألا وهو دخول متوازي باستعمال المدخل أو المداخل التزامنية اللي هي دي A دي B دي C دي D وهكذا. إذا الآن أنا اكتفيت بقلابين وأربع قلابات نفس الكيفية ونفس الطريقة، 8 قلابات نفس الشيء كذلك. الآن نشوفوا الدارة وش فيها. لاحظوا جيدا أبنائي وبناتي، الأمر بسيط جدا يحتاج فقط قليل من التركيز. إذا لدينا هنا دارة توافقية. هذه الدارة التوافقية عبارة عن بوابات أو. الآن فقط نحدد المداخل. لاحظوا جيدا هذه عبارة عن SR وهذه ABCD وهكذا. يعني السجل هذا أبنائي وش راح نديروا به؟ راح نشوفوا السجل كيف يمكن شحنه من المدخل التسلسلي، وراح يعطيني سجل إزاحة نحو اليمين، وإلا نشحن السجل من المداخل المتوازية A B C D وهكذا. ما لازمش يكونوا في نفس الوقت، يعني النمط اختياري. كيف؟ آل هذا أضفناه، إذا كان آل يساوي صفر في هذه الحالة راح نديروا مدخل تسلسلي فعال، تسلسلي هكذا. إذا كان آل تساوي واحد متوازي، يعني شحن متوازي. إذا الشحن راح يكون متوازي في هذه الحالة. لاحظوا جيدا نقصوا الحالات هذه الحالتين زوج. إذا المفروض آل تساوي صفر. الأمر بسيط جدا، قليل من التركيز ونشوفوا البوابات كيف تشتغل. نحن نعلم أن البوابات أو طريقة التشغيل تاعهم سهل جدا. إذا نضع القيمة آل تساوي صفر.
إذا آل تساوي صفر، هنا آل بار. لاحظوا جيدا هذه البوابة لا تنفي لي القيمة آل، إذا هنا صفر، هنا تعطيني واحد. إذا هنا واحد، مدخل البوابة هذا موصول بآل بار، ومدخل البوابة هذه موصول إلى الآل، إذا هنا صفر. إذا هنا واحد وهنا صفر. نفس الشيء بالنسبة للبوابة هذه، إذا هنايا واحد وهنايا صفر. واضحة؟ إذا القيمة A B نهزوها قيمة مجهولة، ما يهمنيش فيها واحد واحد صفر واحد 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 صفر وهكذا. نفس الشيء بالنسبة ل A B C D. الآن نهز ال A نشوف ال A تعقب لي ولا لا. إذا هنايا دخلنا ال A وهنا دخلنا ال B. لاحظوا جيدا. نستعمل شوية ألوان. الآن وهنا المدخل شو هو؟ SR. لا المدخل التسلسلي للقلاب الثاني. قلنا يهزوا من القلاب الأول من QA. إذا ها هو QA. إذا هذه هنا واش؟ QA. هذه القيمة هنايا QA. إذا هنا SR وواحد. ماذا تعطيني؟ SR وواحد جداء منطقي. تعطيني SR. إذا هنايا مدخل البوابة هذه SR. الآن صفر و A. ها واش تعطيني؟ صفر. إذا SR أو صفر واش تعطيني؟ تعطيني SR. يعني أبنائي بناتي الأمر بسيط جدا. شوفوا دي هنا واش هز SR. نزيدو نشوفوا القلاب هذا واش يهز. المفروض واش؟ يهز QA. لاحظوا جيدا. هنايا QA وواحد واش تعطيني؟ تعطيني QA ولا لا؟ إذا تعطيني QA. صفر و B. صفر و B تعطيني صفر. QA أو صفر. QA أو صفر تعطيني QA. وكأننا وصلنا ل D بالQA وحذفنا ال B. هنا وكأننا وصلنا ل DA بالSR وحذفنا ال A. إذا في هذه الحالة لاحظوا جيدا أبنائي. كما دينا الآن تساوي صفر. إذا هنايا شحن تسلسلي إزاحة نحو اليمين. إذا هنايا في المثال السابق الأول خلاص اللي شفناه DA تساوي SA عفوا SR عفوا SR ماشي SA. SR هو المدخل التسلسلي إزاحة نحو اليمين، والQA DB موصول للQA وهكذا. نفس الشيء بالنسبة للقلابات الجاية. إذا هذا شاحن تسلسلي إزاحة نحو اليمين. داكور. الآن نهز آ تساوي واحد. الأمر بسيط جدا. الآن تساوي واحد. الآن تساوي واحد نغير القيم هنا. إذا هنا تولي لي الآن با تساوي صفر. إذا هذا صفر. إذا هنا صفر. إذا هنا يجي صفر. هذا هنايا واحد. هذه هنايا واحد الآن. إذا هنا واحد. واحد منطقي. هنا الآن بواحد. إذا هنا واحد. هنا الآن بار هذا الخط. الآن بار هنا صفر. نشوفوا ترى الآن. إذا لاحظوا أبنائي SR مدخل البوابة الأولى هذه SR وصفر. واش تعطيني؟ تعطيني SR؟ لا تعطيني صفر. عفوا. الآن واحد و A واش تساوي؟ صفر ولا واحد؟ هنا واش يطلع؟ تساوي A. إذا واحد و A تعطيني A. الآن البوابة هذه تاع القلاب الثاني. إذا QA وصفر. صفر. البي وواحد واش تعطيني؟ تعطيني بي. الآن صفر أو A واش تعطيني هنا؟ ما تعطينيش SR تعطيني A. إذا حدثنا الSR ما يمرش غير القلاب اللي تمر هي A. نفس الشيء هنايا بي أو صفر واش تعطيني؟ تعطيني بي. إذا هنا القلابين جعلناهم يتصلان بالA B، يعني هنايا دخول متوازي. شحننا السجل بالقيمة A B ومزال C D وهكذا. إذا هذا نسميه شاحن متوازي. إذا هكذا نكون قد انتهينا من الملخص العام للسجلات، ونتمنى وليداتي إن شاء الله تكونوا فهمتم مليح. فقط لا تنسونا أستاذكم المتواضع بصالح دعائكم، وإذا عجبتكم القناة طبعا اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش توصلكم الفيديوهات الجاية تاع الدروس الجاية، وخاصة تلاميذ اللي داخلين على بكالوريا أحرار راح يستفيدوا بإذن الله. إن شاء الله نتمنى يستفيدوا من الدروس هذه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حصة قادمة إن شاء الله. إلى الملتقى إذا كان في العمر بقية. والسلام عليكم ورحمة الله.